مرة ما كتهتمش بالتليفون ديالها، مرة كتشوف وكتجاوب، ومرة ما كتكون ما كتكون يلاه خرجت من المدرسه، ولا المهم على حسب الظروف، ولا في ال transport ولا. واش سمعتي الرسالة اللي وجه لك؟ شكون وجه لي؟ اللي وجه لك الزروالي؟ شنو قال لي هاد الزروالي؟ اش بيني وبينه باش غيقول لي ولا نقول له؟ اصبر اخوتي، حاولوا عليا، راكم عارفين انا على قد الحال. Entrez dans la nouvelle ère de l'investissement avec IG et soyez parmi les premiers à en profiter. 0% de commission, 0 € de frais. لبنى، لبنى، اجي قري لي شوية التعاليق، انا والله ما بقيت كنقفل. قلت لي قبلتي قري شوية التعاليق، كيطيروا يا لبنى، ما عرفتش انا هادشي. برك على هذيك البيضة. قال لك كل مرة بوسيني، وشغلك انت الا قلت لبنتي بوسيني انت مالك؟ كل مرة نقول لها بوسيني، ودابا غنساي ال live وغنقول لها بوسيني، وانت شنو مشارك انت؟ انا بسالات كي دايرة. زروالي قال لك واش سمعتي الرسالة اللي وجه لك الزروالي؟ شنو رسالة؟ واش سمعتي شنو تما؟ شنو انا تفرج في الناموسه هي اللي حرضات هذيك، سمعتها. داكشي مبقاش كيهمنا، داكشي داز périmé، داك الموضوع صافي. باش باش خبو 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 حشيش حشيش. دابا ملي كنبرك على البيضة كيقلال شوية كيضعف ولا شنو؟ لا، زعما كيطلع هذوك، كتمشي للتالي. ما كيوقفوش، زعما انا نقدر نوقفهم. هذوك غدا ملي تمشي عند فاتي دي معاك يوسف ولا شي حد اخر، راه غادي تكون دايرك شي فخ. اما نمشي لا انا لا يوسف لا والو، التليفون الحمد لله كيلاقي كلشي. زينب، اجي. كشير. اجي زينب، يلا اجي. وش. الله يحفظك اختي سمراء. قلت لكم تلاقيتكم في بحر العرايش. مرحبا اختي، الله يخطيك، شكرا اختي. عقلت عليك، عقلت على الناس اللي تلاقيناها في بحر العرايش، عقلت عليها. كان معك السيد ديالك، بين ما كانوا بزاف ديال الاسباب النفسية ديال الانسان مضطربة، هذيك باها في الحبس، الاخرى راجلها في الحبس، النفسية بنادم مأثره، الظروف، الضغط ديال الظروف، الوقت، كذا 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 الى اخره، مشاكل، شكايات اخرين، داكشي اللي داز راه ماشي ساهل. راه الانسان خصو يقول الله يحسن العوان. داك الضغط كيف ما كيقولوا، الضغط شنو كيولد؟ كيولد الانفجار. داك الضغط ولد الانفجار، انفجر الوضع، هذيك قالت والاخرى قالت، داز داك الشيء، تسامحوا، تصالحوا، الله يجعل البركة. علاش انا واحد الحاجة دازت في 2023 وتبقى دابا على ندخل 2026 وانا مازال كنجبدها؟ علاش؟ انا كنشوف انا ما كاين لاش. اللي كيجبد هاد المواضيع هادو عنده معنى واحد، ما عندوش جوج، وهو انه يحفر على المشاكل ويأجج الوضع ويشعل العافية ويزند الفاخر. صافي، راه المعنى راه واضح، ولاش علينا؟ الحمد لله ماشي شي حاجة اللي كثير، شي مشاكل اللي كبيرة ولا صافي، سوء التفاهم كيوقع. غير قولوا لي، انا ندير معكم تحدي، ما كاينش شي عائلة ما فيهاش المشاكل، ما كاينش شي اسره اللي ما تعايروش بعضياتهم، ما كايناش هذه. ولكن الحاجة اللي هي نادرة ونادرة بزاف، وهو هذا الشيء اللي دارت امها، هذا الباطل اللي حطت امها، وهذه الكارثة اللي دارت امها، هي اللي ما صراحة ما عمري سمعتها، ما عمرني سمعتها، عمري ما سمعت انا ام بغات تنتقم من راجلها وعارفه المشكل عند بنتها واستغلت، قالت مع راسها راه استغل هذا المشكل هذه ونديرو نفعلو ونترك باش نغرقو، باش نغرقو، نطحنو، باش نطحن لباباه الاثار في مرة ما يعاودش يهز الراس. وجاي ابليس وصورها لها في عقلها وبانت لها ساهله وبسيطة العمليه، وداروا لها التخريجه وداروا لها، فصلوها وخيطوها ووجدوها وقالوا صافي ما غيعرفنا حتى واحد. ولكن نساو باللي كاينه العدالة الالهية بعد في الدرجة الاولى، وعاد كاين الحمد لله، الله يجعل البركة في الناس المختصين في هذه الامور هذه، والحمد لله، اللهم لك الحمد. ما نبقاوش نهضروا في ذاك الموضوع دائما، صافي بركه، الله يجازيكم بخير. والله الا كافي هادشي اللي داز علينا وهادشي اللي هضرنا وهادشي اللي قلنا في ذاك الموضوع، راه كافي. حسبي الله ونعم الوكيل. بعد شي بنادم والله الا مسالي قسما بالله، وكيديروا لي هادشي بالعاني، عارفين اننا على نقشه وكنتعصب، باغيني نتعصب. انا والله ما غنتعصب. بعد شي واحد والله الا مسالي بالله. اي والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. بقاو فيك فلوس وما بقاتش فيك شرف بنتك اللي ضاع. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. بركة نسى الموضوع اكيد. أوه. يلا خوتي العزاز، حتى لهنا وغنقول لكم السلام عليكم. غنرتاح شي شوية، راني عيان والله، ولا غادي نوض نشوف، نتصل بعدا بفاطمة زهراء، كانت كتصوني عليا ما عرفتش شنو بغات. السلام عليكم حتى.